الرحمن الرحيم. السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم باذن الله قررنا نديروا وصفه اللي سبق لي حطيتها في القناة ديال الارز بالخضار. كاين واحد الاضافة اليوم غنزيدو فيها واحد شوية ديال الدجاج. كما كتعرفوا الدجاج اللي كيبقى عندنا، c'est-à-dire ما كنحطوش، اول حاجة كطير هما الفخيدات والصدر. Alors كيبقاو لينا هاد les morceaux اللي كتعرفوا هادو، كيبقاو لنا العنيقات، كيبقاو لنا هاد les morceaux، كيبقاو لينا الجنيوحات. Alors ما كنحاولوا نتفاداوهم مع واحد الطريفات، كنخليو شي طريفات غير باش نعمرو. Alors هنايا هادو كيطلقوا البنه وغادي نديروهم ان شاء الله مع هاد الارز، كيجي روعه وحتى هو كيطيب خفيف ظريف، ما كياخذش لينا الوقت بزاف. بسم الله على بركة الله، ندوزو للمقادير. اذا بسم الله، اول حاجة هما الطريفات ديال الدجاج اللي بغينا نستعملو في هاد الروز. كناخذوهم بسم الله، كناخذوا الروز ديالنا بعد ما غسلناه، d'accord، وكنديروه في واحد شوية ديال الماء le temps اللي كنقيو الخضرة ديالنا. عندنا العطريه ديالنا، العطريه ها هي اللي كنستعملو كما العاده، الابزار والخرقوم والثومه والملحه. زدت هنايا شوية ديال السكنجبير حيت كاين دجاج، واخا هو مقوم، غير كان على قبل الخضرة وعلى قبل الروز، حيت غتشرب لينا لقامه كاع اللي كاينه في الدجاج. وهنا الخضار ديالنا مشكله، عندنا بصله ومطيشه كنصبوا بها الدجاج، وعندنا بطيطه، فلفله، فلافل الالوان اللي بغيتو ديروا اللي عندكم موجود. عندنا خيزو وعندنا جلبانه، يعني خيزو الجزر وجلبانه هي البازلاء. اما الشيء الاخر كنظن نفس كنطقوه نفس البطاطا هي بطاطا، فلفله فلفله، بصله وطماطم، مطيشه هي الطماطم. يلا بسم الله على بركة الله، ندوزو للطريقه. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة كنديروا البصله ديالنا، واخا كتبان لكم بصله كبيرة راه ما راكم كتعرفوا البصله كطيح دغيا، كطي غير كطيح منها الماء ديالها، ما كيبقى فيها والو. اول حاجة كنديروا البصله ديالنا، بسم الله، كنحطوا الطريفات ديال الدجاج. حنا هنا درنا الدجاج ماشي باش ناكلوا الدجاج، غير باش يطلق لينا البنه. اما الدجاج راه كناكلوه على طيلة الاسبوع، d'accord. هنا وغنزيدو الزيت، بسم الله. غتشوفوني هنا كثرت زيت، درت تقريبا نص كاس ما عامرش. علاش؟ حيت الروز فيه النشا، والا ما درناش ليه الزيت كيلصق لينا لتحت، c'est-à-dire من بعد مي غادي نطيبو. Alors هنا غنديرو الزيت وغنزيدو الملحة وغنخليوه صافي. نزيدو شوية ديال الملحة على حساب الروز والخضر ونخليوه يتقلى في واحد شويه. ما نزيدوش الثومه ومطيشه، الثومه الا زدناها مع البصله كتحرق مع الزيت، هذه كتعرفوها. Donc الثومه ما كنزيدوها حتى كنديرو مطيشه. بسم الله الرحمن الرحيم. سمحوا لي اللي نسيت ما ذكرتوش، واحد المعلقة ديال السمن، البخار هو طالع دابا، يمكن نقلبوا هنايا. ها هي، نحركوا البصله ديالنا، ها هي ما نخافوش عليها، العافية تكون شوية مهيله، الدجاج راه دغيا كيطيب، d'accord. نقلبوه شوية، مازال ما نديروش مطيشه ديالنا حتى نشوفوا البصله لوات، لان عرفتوا المطيشه acide ملي كنديروها مع البصله directe كتبقى البصله بحال كما كنقولوا حنا مكنزه، قابطه في راسها مزيان. Alors نحركو هنا مزيان، واللي بغى يعرف كيفاش كنوجد الدجاج من قبل راه كاينه، دابا نديرها في صندوق الوصف، ويمكن لكم توجدوا الدجاج ديالكم ديال الاسبوع ديال 15 يوم، كيبقى ساهل دغيا كتجبدوه كديروه كيكون معطر، يعني ما كياخذش لكم الوقت. ماشي كتجبدوا الدجاج عادي faut le décongeler، عادة كديروا ليه العطريه عاد، alors كيكون déjà شارب لقامه ديالته هو في ال congélateur. تبارك الله هو كيتقلى. دابا غادي نزيدو مطيشه ديالنا باش تختار لينا la sauce. هيا بسم الله على بركة الله. اللي بغى يحكها يحكها، انا قطعتها هكا صغيرة مكعبات. نزيدو la sauce مطيشه، نحركوها مزيان. واحد دامه ديال البنه ديال الزعفران حتى هي كتجي فيه غزاله، نسيت ما ذكرتهاش في الاول، كتحكوها على اصبع يديكم. دابا غنزيدو الثوم ديالنا على هنا الدجاج كامل، نزيدو سكنجبير. واحد تقريبا معلقه صغيره، خرقوم بلدي، شوية الابزار، ابزار غير راس المعلقة. خليوه يتقلى واحد شوية باش المطيشه حتى يطلق la sauce ديالها ورجعوا. سمحوا لي الا كنت كنمشي معكم دقه دقه، ولكن باش طيبوه عينيكم مغمضين. هيا كتشوفوا كتقلى مزيان. دابا كيتقلى في الزيت ديالو، صديق الروا ما بقاش. دابا غادي نرويو مزيان. الله على الريحة ديال السمن وديال ضامه ديال الزعفران شعره، كتعطي واحد المذاق، واحد ماشي مذاق، واحد الريحة غزاله، صديق كتحسبي ان شاء الله بيه. دابا غادي نديرو الماء ديالنا، بسم الله الرحمن الرحيم، فاش غيطيب لينا الدجاج. ديما نرويو بالماء غليان، ترووش بماء بارد باش ما ياخذش لكم الوقت فاش يطيب ولا العطريه ولا كلشي. رويو في الماء غليان صافي. دابا غتسدوا على الدجاج ديالكم واحد مده 10 دقائق ولا ربع ساعة، كل واحد والدجاج ديالو شحال كياخذ ليه ديال الوقت. ومن بعد نرجعوا نكملوا الوصفة ديالنا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. دازت ربع ساعة على الدجاج ديالنا، اسمحوا لي نتوما جيب غير باش نحرك. ها هو بدا كيدخلوا الطياب. دابا غادي نديروا الخضيره ديالنا، بسم الله. غنبداو بالفلفله، خيزو وجليبينه. اسمحوا لي ما بغيتش شي حاجة تطيح ليا في الارض، داكشي علاش غادا بشوية. طاحوا ليا جوج البنات. فلفله. دابا نديرو هاد الخضيره هي اللي كتقبض شوية الطياب. بالنسبة للجليبينه اجي هنا. بالنسبة للروز شوفوا اللون تبارك الله روعه. بالنسبة للروز والبطاطا كنخليهم هما الاخرين حتى كنقلبوا في انية ديال اللي غادي نطيب فيها كلشي ونحط فيها كلشي. دابا نخليه يطيب هنايا واحد 5 دقائق. نقدر نزيد شوية هنا كما قلت لكم، نقدر نزيد شوية ديال الماء غليان على حساب الروز وبطاطا. d'accord، ها هو بسم الله على بركة الله. غير هي نصيحة، العطريه الا بغيتو ديروها ديروها في الاول، ما تبقاوش تذوقوا وتزيدوا في العطريه. الا بغيتو تزيدوا العطريه خلطوها في شوية ديال الماء وردوها في شي كاسرونه طيب، c'est-à-dire حتى تغلى مزيان عاد زيدوها. ما تبقاوش غير تزيدوها هكذاك في العطريه حبوب، راه في الاخر ملي كتكملوا كتلقاو لتحت كله غير c'est-à-dire بحال الدقيق كما كنقولوا، بحال الطحين. زيدوا القوام ديالكم في الاول. هنا انا ما بغيتش نروي بزاف الدجاج باش يتقلى مزيان ويدخلوا لقامه مزيان. دابا هذا هو عباري ديال الروز ان شاء الله والبطاطا ديالنا، وغادي يكون واحد الطبق رائع بسيط. راك شفتو بسيط، غير بقايا ديال الدجاج بسيط. دابا غنسدو عليه واحد مده 5 دقائق هكذاك، وغادي نقلبوه في انية التقديم، وغادي نديرو بطاطا والروز ديالنا ونخليوه يطيب على خاطرو. المريقه ديالنا ها هي طابت، شفتو تقريبا نص طيبة، يعني غلقت عليه واحد 5 دقائق، راه باقا الجلبانه قابطه في راسها شوية. دابا غادي نقلبو في le moule وغندير الروز وجلبانه، وها نتوما معايا. بسم الله على بركة الله. دابا غنديرو الروز، نحاولوا نفرقوه في كل شيء، في الجوانب كاملة. الا خصنا الماء، ها الماء سخون حدانا، وتبارك الله العطريه راها كافيه، راكم شفتوها قبيلة بانت لكم كثيرة، ولكن يلا يلا العافية تكون مهيله. نزيدو بطيطه، راه غير غداء ولا عشاء راه متكامل. احنا دائما في نطاق سهل ماهل، نطاق العائلة المتوسطة، ياك ولا كنقولوا الدخل المتوسط. صحوا لي الا خطأت في شي حاجه، حنا ديما كنتعلموا من بعضنا. غنحرك هادشي مزيان ونرجع لكم. نحركو كلشي، يكون كلشي واصله la sauce. كنشوفوا تقريبا. بالنسبة للروز، انا دائما عيني ميزاني، كيقول لك كاس، كاس ونص. هذا اكثرية كدير واحد سنتيم ديال الماء، 1 centimètre، 1 centilitre ياك ديال الماء يكون زايد على الروز، صافي، وكتنقص العافيه. انا راه دايرة عافية مهيله. بغيت نوريكم واحد المساله، ما حدها باقي ما سخناتش. ها نتوما شفتوا، انا راه دايرة هذه من التحت وكندير عافية مهيله باش ما يتحرقش ليا الروز من التحت، وكنغطي عليه. ها هو كنغطي عليه وكنخليه يطيب في الصهد ديالو. تبارك الله وصل على النبي. ها هو مبقى ليه والو ونطفي عليه، يعني واحد 3 ولا 4 دقائق. هاي كنشوف هذوك les bulles ديال الماء اللي باقيين كي هكذا كيطلعوا وينزلوا، ينشف، صافي، ونطفي عليه وهو موجود. هانتوما معنا حتى ندوزو لطبق التقديم وتشوفوه كيفاش داير من الداخل ان شاء الله. تبارك الله وصل على النبي. هو الطبق ديالنا وجد. كما شفتوا، من لا شيء كنوجدوا تبارك الله شهيوه زوينه. هنا تقريبا البقايا ديال اخر الاسبوع. كما شفتوا، تشكيله: خيزو، جلبانه، بطاطا، مطيشه، بصيله، فلفله، شوية ديال الدجاج اللي تبقى. Alors صايبنا منه هاد الطبق بحال شغل ال paella، mais كيجي ارز بالدجاج، كيجي رائع. نبغيكم تجربوه وتردوا عليا الخبار، كلشي كيجي زوين. دابا غادي نمروا باش تشوفوا من كيفاش كيكون من صديق من الداخل، بان راه طايب مزيان. وما تنساوش بان الروز، بسم الله، شوفوا راه ما فيه حتى نقطة ديال الماء، راه كيطيب غزال. وكما قلت لكم، تبعوا النصائح اللي نصحتكم. شحال ديال الماء ديروا، ماشي بالعبار كاس، كاس ونص، non، يكون سنتيم ولا سنتيلتر كتر. Alors كنحطو هكذا كيجي غزال، النسمه ديال الدجاج فيه، البنه غزاله. ونبغيكم تجربوه وتردوا عليا الخبار، الله يخليكم. ما تردوش عليا الخبار وانتم يلا شفتوا. بسم الله، ندوقوا لكم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الله، روعه! الله يخليكم جربوه عاد ردوا عليا في les commentaires. واللي عجبو يكتب لي، يدير لي like، واللي ما عجبوش يقول لي علاش، ويتبع هاد الطريقه. ما يديرش كلشي en vrac مع الدجاج لان كتمص la sauce. وكما نصحتكم، العطريه وليقامه دار في الاول en grande quantité، الجهد اللي غتقدك في كلشي، ما تبقاش تزيد بشوية بشويه. يلا نخليكم دابا، ونتمنى هاد الوصفة تكون عجبتكم، ودعموني باللايكات ديالكم، وشكرا جزيلا. يلا وبصحه والراحه، خليتكم على خير. لو تعرفوا بنحبكم ونعزكم كده قد ايه.